Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Parcours de français de la troisième année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui, nous avons une activité de langue dans la page 97 et 98 concernant raisonner à partir d'une hypothèse. إذن غادي نعطيو واحد لو raisonnement واحد يعني واحد البرهان ولا واحد واحد الاستدلال à partir d'une hypothèse يعني انطلاقا من فرضية. دونك غنطلقوا من فرضية وفي الاخر غنعطيو الدليل. دونك هذه سي اون ميثود اللي يقدر الانسان يوظفها بطبيعة الحال lorsqu'on produit واحد لو تكست en français نحطوا واحد الفرضية ونبداو ندافعوا عليها. دونك هذا هو ولا نعطيو يعني الاستدلال عليها. Donc je lis et je comprends. Je lis le texte suivant. Si les forêts disparaissent, il a الغابات انقرضت. إذا انقرضت الغابات. La terre sera exposée à des dangers écologiques. يعني أن الأرض غتتعرض لواحد الأخطار بيئية بطبيعة الحال. C'est parce que les forêts jouent un rôle essentiel. هذا لأن الغابات كتلعب واحد الدور ريادي يعني واحد الدور مهم dans la vie des hommes في حياة الأفراد وفي حياة الأشخاص et de la terre وكذلك بالنسبة لكوكب الأرض. conserver l'eau يعني هي الغابة كتلعب الدور أننا نحتفظ بالماء. fournir des ressources وكذلك أنها تعطينا الموارد ديال الأرض. il faut donc les protéger. إذن شكون هما اللي خصنا نبروتيجيو؟ سي لي فوغي. إذن خصنا نحافظوا ونحميو الغابة لأن عندها واحد الدور. Donc on va commencer par la première question. Je dégage le thème de ce texte. Donc هنا le thème نتاع هذا le texte يعني الموضوع اللي كيتكلم عليه هو les forêts ولا l'importance des forêts. Donc l'importance. Donc j'ai déjà préparé واحد l'autre. Donc c'est l'importance de la forêt. يعني الأهمية ديال الغابات. Donc de la forêt ou bien l'importance ou des forêts qui m'ajoute. L'importance des forêts ou bien les forêts si vous voulez, comme vous voulez. Donc هنا le thème qui يتحدث عن les forêts et l'importance نتاعو. Deuxièmement, je précise d'après le texte si les forêts. يعني غنحدد انطلاقا من التكست إذا الغابات ont disparu ولا peuvent disparaître. واش الغابات صافي نقارضوا ولا يقدر ينقارضوا؟ شكون هي اللي صحيحه باغمي هادو؟ بيان سور peuvent disparaître لان مازال ما نقارضوش. هذه علاش؟ هذه سي اون هيبوثيز غير فرضيه. حنا ما قلناش مول التكست بان ils ont disparu. صاحب النص كيقول لنا بان peuvent disparaître. ان هنايا كاينه واحد سي هذه كتسمى لا كونديسيون شرط. اذا هذا الشرط لم يتحقق بعد. جو ريليف ان مو كي لو مونطر. شكون هو لو مو اللي كيمونطري هذا الشيء؟ هو سي. لو كان نحيدو سي غادي نقولوا لي فوري ديسباريس. اذا في هذه الحاله لي فوري سون ديسباري ولا ils ont disparu. Donc la troisième question, je précise si la Terre est exposée aux dangers écologiques, peut être exposée aux dangers écologiques. كذلك هذه c'est un résultat. هذا c'est un résultat. إلا الغابات انقرضت الأرض غادي تتعرض peut-être. مازال ما وقع هذا الشيء. الأرض لم تتعرض دابا لي دونجي ايكولوجيك. حنايا غير درنا واحد البوستيلا واحد ليبوتيز وكنقولوا الا وقع هذه شنو يوقع هنا. دونك الا وقعت هذه توقع هذه. دونك جو جوستيفي ما ريبونس en utilisant une phrase complète. هنايا باش نجوستيفيو لا ريبونس ديالنا car la terre sera exposée est une conséquence d'une hypothèse. لان هي ماشي كونسيكونس حقيقيه، هي غير سي اون كونسيكونس ديال واحد ليبوتيز، هي نتيجه ديال واحد الفرضيه.
إذا طونك الفرضية هي فرضية حتى لا كونسيكونس فرضية. Donc, on passe à quatrièmement, je relève la conséquence liée à cela. Donc, la conséquence, شنو هي؟ يعني la conséquence هو أن la terre sera exposée. إذن هذه هي la conséquence، هذه هي النتيجة اللي غادي نحصلوا عليها إلى انقرضت الغابات. La terre sera exposée des dangers écologiques. Cinquièmement, je relève les raisons de l'importance de la forêt. خصنا نعطيو شنو هما الأسباب دابا هنايا، الأسباب ديال الأهمية de la forêt، الأهمية ديال la forêt. Donc la forêt joue un rôle essentiel dans la vie humaine. يعني كتلعب واحد الدور في الحياة ديال الأشخاص. La terre donc ديال يعني ديال الاشخاص وديال لا تيغ. بالنسبه للا تيغ كتحافظ لينا على اللو، على الماء، وكذلك فورني لي ريسورس، كتمنحنا الموارد الطبيعيه ديال الارض. يعني هذا الشيء، هذا هو الدور نتاع لي فوري، هذا هو لو رول كيل جو لي فوري. Sixièmement, je relève les parties du texte qui correspondent. إذا في هذا النص عندنا 4 ديال الأمور. عندنا une hypothèse، عندنا une conséquence، عندنا une explication، عندنا une conclusion. une hypothèse هي فرضية. conséquence هي نتيجة ديال الفرضية إلا تحققت الفرضية. une explication هو شرح، كيشرح لينا، كيزيد يفصل لينا الأمور مزيان. la conclusion شنو خصنا، كيفاش نتصرفوا تجاه هاد الفرضية باش ما توقعش، باش ما تحققش الفرضية، شنو خصنا نديرو. هذه هي لا كونكلوزيون. دونك دابا ليبوتيز اللي عندنا في النص، سي لي فوغي ديسباريس، هذه هي الفرضية. شكون هو الدليل ديالنا؟ سي. بالنسبة لا كونسيكونس هي النتيجة اللي كيتقال من بعد الفرضية. لا تيغ سوغا اكسبوزي ا دي دونجي ايكولوجيك. اذا الارض غتتعرض يعني الاخطار بيئية وطبيعية. ليكسبليكاسيون هو من بعد فاش بدا كيشرح لينا علاش لا فوغي عندها واحد لامبورطونس. دونك لي فوغي جو ان رول ايتترا ايتترا حتى لي زوم ايتترا، وكاينه التتمه سي فو فولي. شنو هي لا كونكلوزيون؟ il faut donc se les protéger، يعني خصنا نحميو الغابات. دونك هذه لا كونكلوزيون. اذا هذا هو النص، كيتكون من فرضيه ايبوتيز، كونسيكونس نتيجه، اكسبليكاسيون كنشرحوا كيفاش، ومن بعد كنعطيو شنو خصنا نتصرفوا مع هذا النتيجه هذه. لا كيسيون سويفونت، جو ريليف لي مو كي انترودويز ليبوتيز. شنو اللي بين ليا بان ليبوتيز هي لو مو هو سي. هاد الكلمه سي وقتاش ما لقيتي سي، اما كتكون كونديسيون ولا ايبوتيز. ليكسبليكاسيون من هنا بدا صاحب النص كيشرح، سي باسكو، كيعطينا واحد الشرح، سي باسكو كاينه في النص. لا كونكلوزيون il faut donc، هذه هي لا كونكلوزيون، بها ختم. يعني شنو خصنا نديرو، كيفاش نتصرف. دونك ويتيامون جو ديغاج لا فيزي دو لوتور دو سو تيكست. هنا لا فيزي يعني شنو هو المغزى، شنو بغا مول التكست يقول لينا. هاد صاحب النص لوتور شنو بغا يقول لينا؟ بغا يقول لينا كون دوا كونسيرفي اي بريزيرفي لي فوري. خصنا une demande de préserver les forêts. كيقول لينا ودي خصكم تحافظوا على الغابات، لان الى من خلال هاد ليبوتيز نتاعو كيقول لينا خصنا نحافظوا على الغابات، لان الى دمرنا الغابه وانقرضت الغابه غادي توقع لينا مشاكل، من بينها المشاكل اللي هضر عليها. ولكن كاين اوتر دونجي، موضوع طويل هذا، انه يجي يبدا يعدد لينا في لي كونسيكونس. دونك لا كيسيون 9، جو ريécris لو تكست en employant les mots et les expressions suivantes. Donc في النص شنو استعملنا سي comme une expression d'hypothèse، واستعملنا c'est parce que comme une expression d'explication، وفي la conclusion استعملنا alors ولا donc je crois non c'est donc excusez-moi. دونك استعملنا هادو هما اللي استعملنا في هذا النص. دابا شنو قالوا لينا هنا في هاد لا كيسيون؟ اننا نبدلو، ناخذوا لو ميم تكست ولكن غادي نبدلو. دونك انا شنو درت؟ خديت
في بلاصة سي درت أو كا أو في حالة ما إذا. أو كا أو هي في حالة ما إذا. سولا بروف، ولكن كنزيدو هنا سولا بروف كو، خصنا نزيدو هنا واحد كو. وفي النهاية استعملت أنا ألوغ. دونك هنا بدلت ليكسبرسيون ديال ليبوتيز وبدلت ليكسبرسيون د ليكسبليكاسيون وبدلت ليكسبرسيون د لا كونكلوزيون. دونك هذا هو اللي خصنا ندير. دابا غادي نمشيو دابا علاش هادو خص التلميذ يحفظهم هادو؟ علاش؟ لان في النص نهار الامتحان ولا نهار الفرض غادي يقول لك خرج ليا واحد ليبوتيز. دونك انت خصك تقلب على هاد لي زيكسبرسيون، هما اللي كيخليوك تعرف كيل ساجي دين هيبوتيز. عاوتاني كيقول لك غادي يقول لك خرج ليا ليكسبليكاسيون. دونك هادو خصكم تكون حافظهم عن ظهر قلب، لان هادو هما لي موكلي ديال هذا الدرس. هادو هما لي موكلي اللي خصهم يتحفظوا عن ظهر قلب. دونك je rédige un autre texte en commençant par la première phrase du texte. دابا شنو طلبوا مننا؟ اننا نديروا واحد لو تكست اخر ونتكلموا على موضوع اخر، ولكن غنستعملوا هاد لا ميثود هذه اللي هي hypothèse explication conclusion. دونك انا كيسك جي دي. دونك هنايا تكلمت على لي فورينيت لان قالوا لنا خصك تتكلم. دونك ها ليبوتيز نتاعي شنو هي؟ سي لي فوري ديسباريس. هنا هذه ليبوتيز. شنو هي لا كونسيكونس؟ لا كونسيكونس نتاعي النتيجه اللي غادي تكون هي لير سوغا بولوي، يعني الهواء غادي يتلوث، لان حنا كنعرفوا الاهميه ديال الغابات في تلطيف الجو، لان الغابه كتلعب واحد الدور كبير في انها كتلطف الجو، كتنقيه، كتمتص ثنائي اكسيد الكربون وكتطرح ثنائي الاكسجين. دونك سي سولا بروف كو. دونك انا استعملت سولا بروف باش نيكسبليكي، باش نعطي الريزونمون ديالي. انا خصني نعطي الحجه ديالي، ما غاديش نجي انا ونحط واحد ليبوتيز ولكن ما نقولش علاش. مثلا غادي نقول الى مثلا الى ما طاحت الشتاء غيوقع الجفاف مثلا. هنا ما عطيتش انا الريزونمون، خصني نعطي الريزونمون. غيوقع الجفاف، ها علاش ها علاش ها علاش. دابا هذا هو هنا غنعطي واحد لو ريزونمون، واحد ليكسبليكاسيون، باش هذاك اللي المتلقي غادي يعرف بان انا الحجه ديالي داحضه، الحجه ديالي قويه، ماشي غير كنتكلم من فراغ. دونك cela prouve que les forêts purifient l'air en libérant de l'oxygène. لان ليكسبليكاسيون تاعي هو انه كنقول بان الغابات كتلطف الهواء وكتغني الهواء باش بثنائي الاكسجين، وكتنقص علينا ثنائي اكسيد الكربون اللي كيؤدي للاحتباس الحراري ويؤدي الى بزاف ديال المشاكل. الوغ دابا هنايا كيفاش غادي نتصرف؟ دابا هنا الوغ شنو خصنا نديرو؟ لي فوغي دواف اتر بروتيجي. اذا هنا الغابات خصنا نحميو الغابات، يجب حمايه الغابه. دونك هنا هادو هما لي زيكسبرسيون que j'ai utilisé. إذا مشيت على نفس المنوال اللي مشى عليه صاحب النص. Donc on passe à la page suivante. Donc la page suivante, je retiens donc كما قلنا إلا بغيتي تفورميلي واحد ليبوتيز، ها هما لي زيكسبرسيون. بغيتي تانونسي ليكسبليكاسيون تشرح علاش، ولا بغيتي تكونكلو ها اش غتكتب. دابا غنمشيو جو مونطري. Je relève les étapes du raisonnement suivant. إذا هنايا les étapes اللي هنايا عاوتاني عندنا un autre texte وكذلك كيتكلم في نفس السياق، يعني hypothèse, conséquence, explication, conclusion. هادو خصهم 4 ديال لي تيرم خصهم يتحفظوا عن ظهر قلب كذلك. إذا هنايا او كاو شنو كتعبر هذه بوغ ليبوتيز. شنو هي ليبوتيز ديال هذا النص؟ لي غونار ديسباريتري، يعني ان الثعالب غادي تنقرض. الا انقرضت الثعالب شنو غادي يوقع؟ دونك النتيجه لا كونسيكونس سي لو نومبر دو لييفر augmenterait. دونك لاحظوا جيدا سي تري امبورطون، لو نومبر دو لييفر augmenterait يعني عدد الارانب غادي يتزاد. وسيرتو كنتكلموا هنا على الارانب د الغابه، كنتكلموش على الارانب الاليفه اللي ديال الدار هنا، لان هذيك ديال الدار راها في الدار ما كيوصلوهاش لي غوناغ، ما كيوصلوهاش الثعالب. دونك هذوك الارانب اللي كاينين في الغابه غيبداو يتكاثروا، وهنا غادي يسمى ما يسمى باختلال التوازن الطبيعي.
أو التوازن البيئي. علاش؟ لأن فاش غادي يكثروا الأرانب لي ريكولت سوغي مناسي. إذن غادي فاش غيكثروا الأرانب غادي يبداو ياكلوا الأعشاب. شنو غادي يوقع؟ غادي تولي لي ريكولت المردودية ديال الأراضي الفلاحية الزراعية غادي تنقص، وغادي يولي غيأثر ديك الشيء علينا كإنسان. إذن سولا بروف كوا؟ إذن دابا شنو هي الريزولتا؟ لا، هذه هي الريزولتا. دابا شنو هي ليكسبليكاسيون اللي بغا يعطينا صاحب النص؟ بغا يقول لينا سولا بروف. لاحظوا ليكسبرسيون اللي استعمل، سولا بروف. إذا استعمل سولا بروف كو ليكيليبر دو لا ناتور اي فوندامونتال. إذا قال لنا بأن راه التوازن الطبيعي في هذه الحالة راه مهم، خصنا نحافظوا على التوازن الطبيعي. شنو هو التوازن الطبيعي؟ هو السلاسل الغذائية خصها تبقى. يعني علاش في المغرب مثلا وفي الدول كيديروا المحميات؟ شنو هي المحميات؟ مثلا حتى حيوان ما كيخليوه ينقرض، لان الا انقرض واحد الحيوان شنو كيوقع؟ كيأثر على السلسلة الغذائية وعلى الشبكة الغذائية، وبالتالي كيأثر كذلك على سميتو، على التوازن الطبيعي. لان هذا كيأثر على لي ريكولت، على الصبا، كيأثر على الصبا ديالنا، على المردود الفلاحي. اذا المردود الفلاحي يتأثر الى انقرضوا لي غنى. واخا حنا كتبان لينا بعيده علينا، ولكن سي تري امبورطون. اذا هذا الشيء اللي غايقول دونك سكون ابل ليكيليبر دو لا ناتور، التوازن البيئي. الوغ دابا شنو غنديروا الا بغينا نحافظوا على هذا الشيء؟ كيقول لنا صاحب النص لي شاسور نو دواف با تيي ماسيفمون لي غونار. اذا الصياده ما خصهمش يقتلوا لي غونار، خصنا نخليو لي غونار. لهذا حنا كيبان لينا لو غونار ربما ما حيوان سوفاج، ولكن إلي تري امبورطون. الا مشى حتى انقرض فهذا يؤثر على الارانب اللي غادي يكثروا، غادي يولي العدد الارانب يتضاعف، وديك الارانب راه خصها تتغدى، لان الحيوانات تتغدى، وبالتالي سيؤثر. اذا هذه هي دونك حنا فهمنا المراحل. دونك عندنا ايبوتيز، عندنا كونسيكونس، عندنا اكسبليكاسيون، في النهايه عندنا شنو خصنا اون كونكلوزيون، شنو خصنا ندير. Donc, dernièrement, j'aurais investi, je rédige un raisonnement à partir de l'une des hypothèses suivantes. إذا هنا غندير واحد لو raisonnement، غير واحد. هادو ce sont des hypothèses. يعني هنا la population de la Terre atteindrait 15 milliards d'individus. إلا مثلا الأرض أصبح فيها 15 مليار ديال الناس، دابا راه 6 المليار ولا 5 environ، دابا إلا ولاو 15 مليار. إذا هنا غادي تقول si la population de la Terre atteindrait 15 milliards، وغتكمل وغتحط شنو هي لا كونسيكونس وشنو هو ليكسبليكاسيون تاعك، خصك تشرح ديك الشيء، وفي النهايه غتقول كيفاش خصنا، شنو هي لا كونكلوزيون. il n'y aura pas de nourriture bio. الا ما بقاتش المأكولات، الغذاء ما بقاش الغذاء، شنو غادي يوقع؟ les neiges du pôle nord fondraient. إلا مثلا الجليد ديال القطب الشمالي انصهر، كنقولوا حنا داب هو انصهر، شنو غادي يوقع؟ si l'eau de la mer deviendrait douce. إلا الماء ديال البحر المالح أصبح عذب، شنو غادي يوقع؟ دونك هذه هي لا كيسيون. دونك أنا جي في وحدة، دونك هنايا درت وحدة مثلا كما طلبوا حتى هما si l'eau de la mer deviendrait douce. إلا مثلا الماء ديال البحر أصبح عذب، شنو غادي؟ لي زيتر فيفون دو لا مير ديسباريس. هادوك الكائنات الحية اللي كاينة في البحر غادي تموت، داك الحوت وداك جميع الكائنات غتموت، لأن الملح هو اللي كيخليها، لأن هذاك وسط يتكيف مع ديك الوسط. لو كان دابا الحوت مثلا، ديك الكائنات اللي كاينة في البحر، لو انها ما كانش كيعجبها داك الماء المالح راه تكون كتعيش في النهر، ولكن هي لا، هي كيخصها داك الماء المالح، وبالتالي ستموت. وإلا ماتت هذيك الكائنات غتكون كارثة طبيعية. علاش؟ لأن غادي داك الماء غادي يتوسخ، ما غاديش يبقى نقي، انما البحر غادي يضيع، وغادي تولي غازات غتنبعث، وغادي يأثر على، راه غتكون كارثة. سولا مونتر لامبورطونس دو سيل. هذا كيبين الأهمية ديال الملح. دونك هنايا احنا دونك
شنو هي دونك il ne faut pas polluer l'eau de la mer. اذا ما خصناش نلوثوا الماء ديال البحر، ما خصناش نلوثوا الماء ديال البحر باش دونك هنايا بالنسبه لا كونكلوزيون هاد القضيه صعيبه للتحقق بطبيعه الحال، باش ان الماء ديال البحر يولي عذب راه ماشي سهله، هذه راه صعيبه للتحقق، ولكن حنا غير سي اون هيبوثيز. دابا بقات لينا ليفالياسيون، لوطو ايفالياسيون، لي كريتير. جو بو فورمولي، واش انا كنعرف ندير هيبوثيز؟ يعني هنا واش كنعرف نختار ليكسبرسيون، دونك الا وي غدير وي، سينون غدير نو. جو بو ريكونيتر اي اكسبريمي ان كونسيكونس، واش كنعرف ناخذ نختار واحد ليكسبرسيون، واحد النتيجه. واش كنعرف ندير اكسبليكاسيون، واش كنعرف ندير كونكلوزيون. وهنايا واش كنعرف نستعمل لي مو دو ليكسبرسيون، يعني الكلمات اللي غتساعدني. اذا باش ندير واحد لو ريزونمون ديال ليبوثيز. اذا فوالا تو سكي كونسيرن هاد لا سيونس. سي تري امبورطون هادشي هذا، درس في غايه الاهميه بور لا لونغ، ريزوني ا بارتير دون هيبوثيز.